فرصة تطوعية في إيطاليا هتساعدك في الحصول على التأشيرة وهتساعدك في الإقامة وهتوفر لك كمان تذاكر الطيران وراتب شهري. يا مساء الفل عليكم يا شباب وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة يا جماعة نتعرف على فرصة نقدمها منظمة تطوعية إيطالية وهي المنظمة كامينا يا جماعة. الفرصة دي هتوفر لك أول حاجة التأشيرة، هتوفر لك السكن، هتوفر لك كمان تذاكر الطيران. ومن خلال الفرصة ديت أو المنظمة ديت هتقدر تقيم لمدة 6 شهور، يعني معاك إقامة كأنك معاك عقد عمل موسمي. والمنظمة أصلا متخصصة في العمل التطوعي وطالبة عدد معين من الشباب، هنقول للعمل في المزارع أو الغابات أو أي حدث تطوعي. طبعا متاح التقديم طوال السنة، ملهاش وقت محدد، يعني مش هقول لك آخر ميعاد للتقديم هيبقى يوم كذا، لا ممكن تقدم في أي وقت وبمزاجك. عجبتك الفرصة؟ أوراقها سهلة وبسيطة جدا. هنعرف طبعا النهاردة انت هتقدم بأي أوراق، لأن انت هتلاقي الأوراق هنا مش تحتاج منك ترجمة، مش هتحتاج حتى منك مصاريف ان انت تصرف على الورق ده. كل الأوراق اللي هتعملها زي السيرة الذاتية، والسيرة الذاتية ديت يا جماعة تكون باللغة الإنجليزية، يكون فيها مهاراتك خبراتك أي حاجة انت شاركت فيها في أي عمل تطوعي اذكرها في السيرة الذاتية ديت تكون باللغة الإنجليزية. تاني حاجة هيحتاج منك خطاب نية لما تيجي تقدم طبعا على الفرصة بتاع النهاردة. وخطاب النية ده عارفين انت بتطلعه من الجامعة اللي انت متخرج منها، وشروطها بسيطة. يعني لو انت حابب تقدم على الفرصة بتاع النهاردة هناك 3 شروط بالظبط. أولهم مسألة السن يا جماعة لازم يكون سنك بين 18 ل 30 سنة. فانت لو اقل من 18 سنة او اكبر من 30 سنة فانت الفرصة ديت مش هتكون مناسبة ليك. تاني حاجة لازم يكون معاك مؤهل، المؤهل ده لا اما ثانوي او جامعي بجانب اللغة الإنجليزية. بس هنا مش شرط إن أنت يكون معاك شهادة لغة، يعني مش شرط يكون معاك شهادة آيلتس أو تويفل. من حقك بقى إن أنت تقدم على الفرصة ديت من خلال المنظمة اللي إحنا ذكرناها ومنظمة كاميني، اللي الرابط بتاعها يا جماعة يكون موجود في قلب صندوق الوصف. ورابط التقديم برضو الخاص بالفرصة بتاع النهاردة هيكون في قلب صندوق الوصف. هتسمح لك الفرصة ديت إن أنت تقعد في قلب إيطاليا لمدة 6 شهور، يعني التأشيرة اللي أنت هتاخدها في حالة تم قبولك مدتها هتكون 6 شهور، مقيم إقامة قانونية هناك. بعد كده ممكن تعدلها لأي إقامة تانية، ممكن تعدلها لإقامة عمل، ممكن تعدلها لأي إقامة تانية، إقامة دراسة أو إقامة لجوء. شوف أنت حابب تقدم على أي إقامة. يعني في حالة العمل لو أنت لقيت شغل هناك بعد ما تخلص مدة ال6 شهور ممكن إن أنت تمضي عقد العمل وتبقى معاك إقامة دايمة في قلب إيطاليا. ممكن إن أنت تاخد طريق اللجوء لو معاك سبب مقنع وبتقدم لجوء برضه بتاخد إقامة لجوء لأي سبب كان. برضه من حقك إن أنت تكمل بيها دراسة، يعني بتروح أي معهد أو كلية تدفع مصاريفه وتجيب قبول. كده أنت حولتها من تأشيرة تطوعية كانت محددة المدة لإقامة هناك حسب مدة الدراسة اللي أنت حابب تقضيها في الدولة. أنت التقديم على الفرصة ديت ببلاش، مش هتدفع رسوم. محدش يقول لك هقدم لك واخد منك رسوم، محدش يضحك عليك يقول لك ده هي الفترة محددة، لا فاتحة طول السنة. وانا هسيب لكم الرابط اللي حابب يتأكد من كل معلومة بنتكلمها النهاردة في قلب الفيديو. برضو بجانب الكلام ده كله يا جماعة لازم نعرف ان الفرصة ديت هتبدأ من 2025، يعني شهر 5 اللي هتستمر لغاية شهر 11 2025. يبقى الفرصة نقولها تاني يا جماعة، هتوفر لي تذاكر طيران وهتوفر لي أهم حاجة التأشيرة اللي كله طبعا بيحاول إنه يقدم عليها أو إن هو ياخدها ببلاش. وخصوصا إن النهاردة مش هطلب منك حساب بنكي، حساب البنكي هنا مش مطلوب نهائي. كل اللي مطلوب منك ال3 شروط اللي احنا اتكلمنا عنهم. هتوفر لك برضو الفرصة ديت الإقامة هناك والسكن، كل حاجة تكون عليهم، والطعام. المفاجأة كمان إن أنت ليك راتب شهري كأنك رايح عمل. صحيح هو مش راتب كبير بس هو يعتبر راتب رمزي هتقدر تمشي أمورك بيه خلال مدة ال6 شهور كأنك رايح تجربة هتستفاد منها. فأنت لو حابب تقدم طبعا على الفرصة بتاع النهاردة تبدأ تجهز سيرتك الذاتية، تعمل سيرة ذاتية محترمة، سيرة ذاتية فيها مهاراتك خبراتك أي عمل تطوعي أنت شاركت فيه حطه في السيرة دي. برضه هتذكر برضه أي شهايد أنت حصلت عليها أو خبرات أو أي مجال أنت اشتغلت فيه حطها. المجال اللي أنت هتشتغل فيه هو العمل في المزارع، يعني عمل تطوعي أي حدث تطوعي. احنا عارفين العمل التطوعي ما بيتطلبش خبرة على قد ما يكون إن أنت شاركت قبل كده في أي عمل هناك. بجانب برضه يا جماعة
خطاب النية. خطاب النية ده يا جماعة سهل جدا، بتعمله في المؤسسة اللي انت اتعلمت فيها، اللي انت اتخرجت منها. يعني انت مثلا معاك شهادة ثانوية، فانت هتعمل خطاب النية ده من الإدارة التعليمية اللي المدرسة تابعة ليها. أما لو انت خريج جامعي فهتعمله في الكلية أو الجامعة اللي انت متخرج منها. قلنا التقديم تقدر تقدم من بيتك، من موبايلك، تقدر محدش يعني يساعدك في التقديم، تقدر تقدم بنفسك، مش محتاج منك أوراق تترجم، مش محتاج منك رسوم تدفع، مش محتاج منك حساب بنكي. والتقديم يا جماعة مفتوح طول السنة، ملوش وقت محدد. قلنا المدة هتكون قد ايه؟ هتكون 6 شهور. رابط التقديم برضو عشان الناس بتسألنا في النقطة ديت هيكون موجود في قلب صندوق الوصف. والتقديم متاح لجميع الجنسيات العربية، يعني أي جنسية عربية، سواء كنت من المغرب، من العراق، من تونس، من مصر، من السودان، من أي بلد عربي وحابب تقدم على الفرصة بتاع النهاردة، أنت جاهز الأوراق اللي احنا اتكلمنا عنها، وهتدخل على الرابط وهتبدأ تشوف الشروط هتنطبق عليك، اللي هي مسألة السن، اللي هي معاك لغة، اللي هي مثلا الشهادة التعليمية أو المؤهل الدراسي، وتبدأ ترفع الورقتين دول وتستنى الرد منهم. قلنا في حالة ان هم قبلوك هيبعتوا لك خطاب قبول. خطاب القبول ده بيبقى شامل كل شيء، شامل الفندق، شامل حسابك البنكي، شامل التأمين، شامل راتب شهري. كأنه بيقول لك احنا بعتنا لك اوفر لتر. الاوفر لتر ده بالظبط هو اللي بيسألك ان انت تروح السفارة وبتقدم على التأشيرة وعلى المدة اللي انت محددها. الاوفر لتر او خطاب القبول بتاخد التأشيرة. هنا هتكون مدة التأشيرة قلنا 6 شهور، فبناء عليه انت هتاخد تأشيرة مدتها هتكون 6 شهور. يعني محدش هيقدر يقول لك هات لي اوراق مثلا تأمين صحي، طب هات لي خطة سفر، طب هات لي. طبعا الكلام دوت هيبقى ملغي في وقت تقديمك على التأشيرة. كل اللي طلب منك ممكن تمن التأشيرة، ممكن طلب منك جواز السفر بتاعك وخطاب القبول، وتستنى 30 يوم وبيجي لك الرد على الباسبور بتاعك بعد الفترة ديت. وبكده تعتبر انت اخدت تأشيرة لإيطاليا مجانية، لأن التأشيرة التطوعية هي تأشيرة مجانية، ما بتحتاجش اوراق زي التأشيرة السياحية. وطبعا الفرصة ديت برضو يا جماعة متاحة لأي حد يسافر أول مرة، يعني جواز السفر بتاعه لسه أبيض، ما سافرش قبل كده. فالفرصة ديت تعتبر من الفرص اللي يعني هتوفر لك كتير. الفرص اللي انت هتكون مجانية ليك ومش مطلوب فيها حساب بنكي. يعني لو جوازك أبيض وسنك من 18 ل 30 سنة، قدم على الفرصة ديت، هتوفر لك كتير، حتى تذاكر الطيران، وليك راتب شهري، وليك مدة 6 شهور تعدل وضعك هناك. محدش يقدر يقول لك خلاص انت مش هتلاقي شغل. اقول لك لا، هتلاقي شغل هناك وبسهولة جدا. مدة 6 شهور دول ممكن تعدل وضعك فيهم العمل، للجوء، او ان انت تكمل دراستك، ولو حتى كمان يا جماعة باسبورك ابيض. وانا اسيب لكم الرابط بتاع الفرصة بتاع النهاردة في قلب صندوق الوصف. بالتوفيق للجميع بإذن الله. ولو في اي استفسار تنسبونا في قلب التعليقات، وانا في اقرب فرصة هرد عليكم. شكرا لكم وبس كده.